الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. لا إله إلا أنت الحليم العظيم لا إله إلا هو رب العرش الكريم. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين وأنت أصدق القائلين ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن فلك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن فلك الحمد أنت الحق وقولك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم اغفر لنا ولأساتذتنا ولوالدينا ولرفقائنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والقائمين والقائمات والقائمين بالليل والقائمات والقائمين بقيام الليل والقائمات والصائمين والصائمات والذاكرين الله كثيرا
فروجهم والحافظات الأحياء منهم والأموات اللهم أكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا ويسر الهدى لنا اللهم آت أنفسنا تقواهن وزكهن أنت خير من زكاهن اللهم أجب دعوتنا اللهم أجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد لساننا واهد قلوبنا واسلل سخيمة صدورنا اللهم إنا نسألك في هذه الليلة المباركة أن تغفر لنا أجمعين أن تغفر لنا أجمعين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والهرم والمأثم والمغرم ومن فتنة النار وعذاب النار ومن فتنة النار وعذاب النار وفتنة القبر وعذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من شر فتنة الغنى ومن شر فتنة الفقر اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا اللهم اغفر لنا وارحمنا أنت ربنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا نبوء لك بنعمتك علينا ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا اللهم اغفر لنا أجمعين اللهم اغفر لنا أجمعين تقبل منا قراءتنا تقبل منا قيامنا تقبل منا ركوعنا وسجودنا تقبل منا صيامنا اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم نور قبورنا اللهم نور قبورنا اللهم اهد قلوبنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.